والبلاد. انتم ماني عارف ما كان لا نعطي لكم هذه. لا لا، نعطيها ل souvenir نعلقها في الدار. هذا كان poster كبير، كان poster كبير نعلقها في الدار. ها والله لا بصح. ارواح على المكتب. نجي poster كبير خي نعلقها في الدار. عاونونا بالدعاء. يا ولدي والله لا ربي هو. اسمع مولانا برك. عمي تبوره رابح d'office. الحمد لله. انا نقول لك ما كاش مثله، فهمت يا با؟ يقول لك باتي المكان يدعي ربه والطلاب يطلب ربه. سيدنا الرسول قال الدعاء هو مخ العبادة، المخ تاع العبادة هو الدعاء، وحنا ندعو لبعضنا ومولانا مع المقبول. الحمد لله. يحفظكم. امين.